عزاز، مرحبا بكم في مدينة الله كذلك. يحفظك. الله يكبر بك اخويا، السلام عليكم. بعدا كيف بقيتو؟ مزيان؟ امور هانيه؟ الله يكبر بكم وشكرا لكم على قبول الدعوه. شكرا. مرحبا. الله يحفظك اخويا. شنو السبب ديال الزيارة ديالكم هنا في مدينة فاس؟ بعدا لان كاين واحد الناس كاين هنا في مدينة فاس. هاي السبب الزيارة ديالي لمدينة فاس، اول حاجة هي مدينة يعني تزاديت وكبرت فيها. كما كيعرفوا الناس انا يعني من فاس، وسبب الزيارة ديالي ولينا عندي تصوير فيديو كليبات مع انا واحساس، عندنا جوج فيديو كليبات ان شاء الله غادي نصورهم هنايا، وشي اشهارات قديتهم هنا ان شاء الله. المهم بزاف الحوايج كاينين هنا. كتشوفي فاس بانها حاليا كتتغير، كيفاش جات دابا حاليا فاس والبلاد والشركات اللي فيها؟ والصراحة يعني ملي كتغبر واحد المدة على مدينة فاس، راه ضروري في اي مدينة كتغبر واحد المدة كتجي كتلقى تبدلات فيها شحال من حاجه. vraiment فاس تبدلات ما شاء الله وزيانات وفيها بزاف د الحوايج زوينين والله. احساس، مرحبا بك معنا خويا. الله يحفظك اخويا، وتحياتي لناس فاس. صراحة فاس زوينه. شحال هادي حنا ما كناش جينا هنايا بحال هكا، ودابا جينا باش نديروا الاعمال ديالنا هنايا. صراحة زوينة ولات شي حاجة. حاجة جديدة دابا كاينه حاليا؟ كاين فيديو كليب ديالنا جديد ان شاء الله، باقي ما عرفناش امتى غنلوحو، ولكن ان شاء الله قريب قريب ان شاء الله غنلوحو ان شاء الله. زوين بزاف وفيه بزاف الحوايج زوينين ان شاء الله. هذا واعر، انا ودنيا. ان شاء الله. مرحبا. دنيا، ممكن تعطينا شي مقطع في الفيديو كليب جديد؟ ما بقى الصراحة مقطع، يعني راك عارف نقدر نغني لك اغنيتي اللي خرجت مؤخرا، اغنيتي اللي خرجت مؤخرا اللي عاد خرجت. زين عليها بلاتي. ولي اغنيتي وسيتها. لا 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 بزاني. خلوني في حالي انا يا وغزالي، نتسارى وجبال وقاع العلالي، واش دخلكم فيا نتوما يا عياني؟ وياك بغيتو هو بغاني، احساس ديالي وانا مولاتو، احساس ديالي وانا مولاتو، هو نصيبي وانا حياته، هو نصيبي وانا حياته. يا عيط تهضروا يا فاش بقيتو، يا عيط تهضروا يا فاش بقيتو، داني وديتو يا واش قضيتو، داني وديتو يا.